أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومي من بعد من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا مهدرون. وآية لهم الأرض الميدة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلك منه النار فإذا هم مسلمون. والشمس تجري لمستقر إلى ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذرية في الفلك مشحون وخلقنا لهم من مثل ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم يوقظون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أن نطعم الله إن شاء الله وأطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا السيئة واحدة تأخذهم يكسبون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلين كان إلا سيئة واحدة فإذا هم جميع الذين مهدرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون وأزواج في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا الصراط المستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تأكلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمر نكسه في الخلق فلا يأكلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون وذللنا لهم فمن ركوبهم ومن يأكلون فيها منافع ومشارب فلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم لهم جند مهترون. فلا يحزنك قولهم إننا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحيي الذي أنشأه أول مرة وبكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجرة نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمر إذا أراد شيئا أن يقول لكم فيكن فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سورة الصفات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والصفات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما رب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلا الملائكة على ويقذفون من كل جانب دهورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أشد خلقا ممن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب ولا عجيب لا يسخرون وإذا ذكروا لا يسخرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا لسحر مبين أإذا بتنا كنا ترابا وإذا ما إنا لمبعوثون أبا الأول كلما أمرتم داخل فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. واشروا الذين ظلموا وأزواجهم ما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط وكيفهم إنهم مسؤول ما لكم لا تناصروا بل هم اليوم أحسن وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتون عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إننا لذائقون فأغوينا منا كنا خائن فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إن كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون إنا لتاركوا آلهة للشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائقوا العذاب الأليم. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه مكرم في جنات نعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا ماء ينزف وإنهم قاسيات الطرفين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل مني كان لي قرين يقول إنك لمن المصدقين إذا متنا وكنا تراب وإذا متنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فعرف في ساحل الجحيم
قال تعالى إن كنت لتردني ولولا نعمة ربي لكنت من المدرين أفما نحن بميت إلا موتا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجر زقوا منا جعلنا فتنة للظالمين إن شجر تخرج في أصل الجحيم تعلو كأنها رسيات فإنهم لا يأكلون منها فمالوا من البدن ثم إن لهم عليها شبه من همين ثم إن مرجهم لا إلى الجحيم إنما ألفوا وبهم ضالين فهم على آثارهم يهرون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسل فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوح فلنعم مجيبون ونجينا وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريتهم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عباد المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين وإن من شيعته إبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه ماذا تعبدون أفكنا عليه دون ترود فما ظنكم برب العالمين فنزل نزل في النجوى فقال إني سقيم فتولوا عنهم مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبل يزفون قال تعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فألقوا في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم أسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين فربي هب لي من الصالحين فبشر بغلام من حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبتي فعل ما تؤمر ستجدني شهادة من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إن هذا كذلك نزل المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نزل المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من لسانه وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذرية مسلم وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناه قوما من الكرب العظيم ونصرنا فكانوا من الغابرين وهديناهم الكتاب المستبين وهديناهم صراط المستقيم وتركنا عليهم في الآخرين سلام على موسى وإنا كذلك نزل المرسلين إنهما من عباد المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين قال لكم يا لا تتقون أتدعون بعلا وتدعون أحسن الخالقين الله ربكم رب آبائكم الأولين فقد فإنهم لا مضل إلا عباد المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياس إن كذلك نزل المرسلين إنه من عباد المؤمنين وإن لوطا لمن المرسلين نجيناه وأهله أجمعين إلا جنودا في غام ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون على المسبين وبالليل أفلا تعقلون وإن يونس لمن المرسلين إذا بقي إلى الفلك مشهود فساهم فكان من المدهنين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المصابين للبث في بطنه إلى يوم بدر فنبذناه بالأعراء وهو سقيم وأنبتنا للشجر من يكرم وأرسلنا إلى 100 ألف نحو يزيدون فآمنوا فمتعهم إلى حين فاستفتهم أذي ربك البنات ولهم بنات أم خلقنا ملائكة إناثا فهم شهدوا على إن من أفكهم لا يكونون وإن لو ولد الله إنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمهتدون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن مسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكر من الله لكنا عباد الله المخلصين فكروا به فسوف يعلمون ولقد سبقت لكلمة لعباد المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا المغالب فتولى عنهم ماتين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بسان فتثابه المنذرين وتولى عنهم ماتين وأبصرهم فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة الصاد مكية بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن الذكر والقرآن الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كما أهلكنا من قبلهم قد فنادوا ولا تحين من أصوات وأن جاءهم منذر منهم وقال من هذا ساحر كذاب أجل آلية إله واحد إن هذا الشيء عجاب وأنت لك الملأ منهم أن يمشوا وادبر على من هذا الشيء يراد ما سمينا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أنزل على ذكر من بين فالبلهم في شك من ذكر بل لما يذوقوا عذاب عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب عمل ملك السماوات الذي وما بينه فليتق في الأسباب جود ما هناك معزوم من العذاب كتبت قبلكم من وعد وفرعون العذاب وثمود وقوم لوط وأصحاب أولئك العذاب إن كل إلا كتب رسول فحق وما يدروا إلا سيئة ما لم يفعل وقالوا ربنا عجل قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الذي نواب إن سخرنا الجبال ما يسبين بالعشي والإشراق والطير معشورا كل الأواب وشددنا ملك وادينا حكمته وفصل الخطاب وعلى ذاك نبو الخصم استصور المهراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعض على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشرك بعضنا إلا سواء الصراط إن هذا أخي له تسع نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلني وأعزني في الكتاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعجة وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا الصالحات وقليل ما هم داود أنما فتنا فاستغفر ربه وخر راكعا معنا فغفرنا له ذلك وإن له عندنا ذلفى وسط يا داود إنا جعلنا خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ووهبنا لداود وسليمان نعم العبد الأواب إذ ولد علي بالعشي صافنات الجهاد فقال إني أحببته بالخير عن ذكر ربي حتى توارد بالحجاب ردوا عليه فتفيك مسا بسوء والعنات ولقد فتنا سليمان والقينا على كرسي جدا ثم أناب قال ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب
فسخرنا له ريح تجري بأمره رخاء حيث أتاه والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا دعونا فهمنا وامسك بغير حساب وإن له عندنا لذلفى وحسن مآب واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنسبه وعذاب واركض برجل هذا مقتل بارد وشراب وابناه له ومثل ما رحمت منا وذكر الباب وخذ بيدك ذيك فضل به ولا تئنا وجن صابرا نعم العبد انه واذكر عبادنا ابراهيم اسحاق ويعقوب اولي الابد والابصار ان اخلاص بخالد ذكر الدار وان من المستفين الاخيار واذكر اسماعيل واليسع وكل من الاخيار هذا ذكر وان للمتقين حسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الابواب متقين فيها دون فيها بفاقد كثير وشاب وإنهم قاصرة الطرف أطراف هذا ما توعد اليوم إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا وإن للطاغين الشر مآب جهنم يصلون فبسماد هذا فليذوق حميم وغدق وآخر من شكل أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مهر به من الصالحين قالوا بل أنتم لا مهر بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزيادنا ضيفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعد من الأشرار اتخذناهم سكرا همزة قد أنهم مسار إن ذلك لحق تقاسم أهل النار قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله واحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما عزيز الغفار قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يقسمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين إذ قال ربكم للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويت ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعين إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي استكبرت أن كنت من العالين قال أنا خير من خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنة إلى يوم الدين قال ربي فأنزلني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعدتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق قل أملأن جهنم منكم ومن متبعك من أجمعين قل ما أستوى علي من أجل وما أنا من المتقين إنه ذكر العالمين وتعلمون نبأه بعد حين نبأ بعض سورة الزمر مقي بسم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم نزل الكتاب بالحق مصدق بالحق فاعبد إلى مخلص له الدين ألا لله دون الخاص والذين تخفون من دونه أولياء ما نعبد إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار لو أرادوا أن يتخذوا ولدا لاستوى مما خلق ما يشاء سبحانه والله واحد القهار خلق السماوات والأرض بالحق يكبر الليل على النهار ويكبر النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون ما خلق من بعد خلق مثل ما ثلاث ذلك الله رب له الملك لا اله الا هو فانا تسمع ان تكفر فان لقد ينعق ولا يدري بعد كفر وان تشكر يد لكم ولا تزر وازرة وزر اخرى ثم الى ربكم مرجعكم فإنه بما كنتم تعملون انه عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا أخذ النعمة بالناس ما كان يدعو إليه من قبل وجعل إلى أن تدعو عن سبيل كنت متى بكفرك لين إنك من أصحاب النار أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب قل يا عبادي الذين امنوا ربكم للذين اسوا في هذه الدنيا حسنه وارض الله واسع انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب قل اني امرت ان اعبد الله مخلصا له ديني وامرت لان اكون اول المسلمين قل اني اخاف ان يسر ربي عذاب يوم عظيم قل الله اعبد مخلصا له دين فاعبدوا ما شئتم من دون كل ان الخاسرين الذين خسروا انفسهم وعليهم يوم القيامه على ذلك وخسران مبين لهم من فوقهم ذل من النار ومن تحت ذلل ذلك يخفف الله به بعد يا عبادي فتقوا والذين تنبوا الطاغوت أن يعبدوا وأنا لهم البشرى الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبينة تجري من تحتها أنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد ألم تر أن الله أرسل من السماء ماء فسأله ينابيع في الأرض ثم يخرج به دارا مختلف ألوانه ثم يجوف فتراه مصفرا ثم يجر طعاما إن في ذلك لذكر للألباب أفمن شرع الله صدره للإسلام فهو على نور من فويل للقاسيات كل من ذكر الله أولئك بالضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتاب متشابه مثاني تقشعر من جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم كل من ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء وما يضل فما له من هاد أفمن يتق بآيات العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين يذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبل فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآن عربيا غير ذي وجه لعلهم يتقون ضرب الله مثلا رجلا في شركاء متشاكلين ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا علم ذي بل أكثرهم لا يعلمون إنكم ميتون وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون صدق الله العظيم آمين.